طب ريهام، انتي بتتكلمي تقولي نجيب حاجاتنا من عند الموان. ايه هو الموان او مين ده، وايه الحاجات اللي ممكن نلاقيها عنده يعني؟ الموان اللي هو المحل اللي بيبيع الدهانات بتاعه البيت والحاجات دي. اوكي. الحاجات اللي بنحتاجها صنفره عشان اصنفر القطع اللي هشتغلها قبل ما اشتغلها، الدهانات البلاستيك الالوان بقى اللي انا عايزاها كلها. اي لون هي هتحتاجه تجيبه من عنده. الغيره، ورنيش المائي، الحاجات اللي بنلزق بيها. حلو، يعني كل الحاجات دي ممكن الاقيها عند الموان. كله عند الموان.